السلام عليكم ورحمة الله. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله غادي نديرو ليليكتريسيتي 3. داكوغ، يلا نتجمعوا باش نبداو. اليزي. يلا تجمع عافاك، تجمع باش نبداو. اليزي سرب سرب. دونك تشوفوا بارتي 2، بارتي نيميرو 2. اللي هي l'électromagnétisme dans la matière, d'accord, dans les milieux matériels, ou bien le magnétostatique, la magnétostatique, statique, dans les milieux matériels. دونك في هذا اللايف هذا غادي نحاول نعطيك المختصر المفيد، داكوغ، لان كاين اللي بزاف غاديوزو قريب. دونك هذاك الشيء اللي غادي تلقاه في الامتحان غنعطيه لك هنايا. دونك غادي نخدمو معاك، داكوغ، ما غاديش نديطايي بزاف بحال لي فيديو اللي نشوفوها واش ليماج كتبان واش الصوت مسموع. وعليكم السلام محمد، داخلين جوج. راه هادشي علاش ما كنحملش ندير لي لايف، احنا غنتسناو على ما تجمعوا. يلا. وعليكم السلام محمد. مجديكي بقى واحد. هذا هو المشكل اللي كيخليني ما نديرش لي لايف. دونك ما يمكنش نخدم مع جوج. وعليكم السلام سعد. دونك شحال غنتسنى؟ 5 دقائق، 6 غنبدا باش تجمع. يلا، هاي عندكم 6 غادي نبداو. 5 مينوت غادي نبداو، داكوغ. حط 5 دقائق وغنبداو. يلا. والله شوف عرفت من الناس عرفتي شنو ناعس كاع فقط. هاي بان لك موجي باقي من فوق فقط باش نخدم معاكم نشوفوا ما داخلينش. يلا سير. 5 دقائق ونبداو. اليزي. يلا الغدا باقي ما تغديش. وعليكم السلام. ما عرفتش عندكم اكزام نهار الخميس. عرفتش غادي نسالو البروغرام قبل.
يلا الاخوان نبداو على بركه الله. اليزي. دونك بالنسبه لهذا الموديول هذا يلا دونك دوزيام بارتي. هاد الدوزيام بارتي كتقسم لدو شابيتر داكوغ. كاينه شابيتر ديال الالكترومغنيتيزم وكاينه شابيتر ديال الفيرومغنيتيك. غتبقى لينا البارتي الاخرى هي ديال لي زون داكوغ. يعني بحال هاد الموديل بريسك تقريبا غادي نكملوه اليوم. غيبقى لنا غير الفيرو و لي زون سي كلير. دونك باش تفهم لي هاد الموديل هذا غادي نكومباري لك مع لا بارتي 1 داكشي اللي شفنا في البارتي نيميرو 1. نجبد غير الماركور. دونك شنو كنا شفنا في البارتي 1؟ اجي معايا نفكرك بالعلاقات اللي شفنا في البارتي 1 داكوغ. وبيان قبل ما ندوز للبارتي 1 نحاول نعطيك ايدي جينيرال سي كلير. دونك هنايا المانيتوستاتيك فهادوك لي شارج تولي اون موفمون داكوغ. دونك نقسم هانت داكشي اللي شفنا في البارتي 1 هنا. دونك هنا البارتي 1 غادي نقسم الطابلو على جوج. غادي نقسمو من هنايا هادي البارتي 2 وهنا غندير البارتي 1 باش تفهم شنو كندير داكوغ. دونك هنا غادي نديرو لا بارتي نيميرو 1 هاي. دونك البارتي 1 هنا عندنا كنا شفنا الالكتروستاتيك دون لي ميليو ديليكتريك ياك. هنا كنا شفنا الكترو ستاتيك dans les milieux d'électrique. ياك الوغ هنا علاش كنا كنهضروا على لي شارج الكتريك ياك. دونك هنا كنا كنهضروا على شارج الكتريك. دونك هنا كنا كنهضروا على شارج او يعني واحد لا شارج الكتريك او داكوغ. هاد لا شارج الكتريك او كانت او روبو ما كتحركش كتكري ليا واحد لو شون. دونك هاد لا شارج هادي كانت كتكري واحد لو شون او داكوغ. هاد لو شون او كان كيتحسب بدو ميثود. كيتحسب الميثود الاولى هي لا لوا د كولومب. دونك هاد الشون او كنا كنحسبوه بجوج ديال لي ميثود. يا اما كنا كنحسبوه بلا لوا دو كولومب اخوا. دونك كنا كنحسبوه بلا لوا د كولومب اولا كنحسبوه باش بالتيوريم دو غوس. دابا هنا في البارتي 2 ما كيبقاش عندي لا شارج الكتريك. هذيك لا شارج الكتريك كتولي تتحرك. دونك فاش كتولي لا شارج الكتريك تتحرك كيولي عندي ان كورون. دونك هنا كيولي عندي واحد لو كورون اي داكوغ. انت انا غادي معاك بشويه بشويه وغندير لك لو ليان ما بين البارتي 1 والبارتي 2. فوالا دونك هنا عندي لو كورون اي داكوغ. لو كورون اي هذاك او كتحرك. دونك كتعطيني واحد لو كورون d'intensité I. D'accord. Le courant I ما كيكريش ليا ان شون الكتريك وانما كيكري ان شون مانيتيك. دونك هذا الكورون I كيعطيني واحد لو شون كيفاش داير كيعطيني ان شون مانيتيك داكوغ بي. هاد لو شون مانيتيك بي حتى هو كنحسبوه بجوج ديال لي ميثود ياك. هاد لو شون مانيتيك بي كيتحسب بدو ميثود. لا ميثود الاولى شنو هي؟ هي لوا دو بيو سافار ياك دو بيو. دونك لا لوا دو بيو دي سافار. لوا دو بيو دي سافار. الوغ في لا لوا دو بيو دي سافار شحال هو هذاك لو شون؟ هو دي دو بي داكوغ. كنديرو دي دو بي égal nu 0 I sur 4 pi, d'accord, fois d de L
vectoriel R sur R à la puissance 3. D'accord? Donc, هذا شنو هو le champ كنحسبو بيوسارا. أولا كنحسبو بالتيوريم دامبير. d'accord? أولا كنحسبو باش بالتيوريم دامبير. أولا نحسبوه باش تيوريم دامبير. شنو هي التيوريم دامبير؟ كتقول لك اسيدي بلي l'intégral ديال بي دي ال égale nu 0 la somme du courant intérieur. D'accord? On est à باينه لو هاد كولومب راه باينه شنو هي دي دو او égale d de q sur 4 pi epsilon 0 r au carré suivant et on a كنديرو le flux. d'accord? Le flux égale double intégrale ديال E ds اللي كيساوي la somme ديال Q intérieur sur epsilon 0. واش مفهوم الاخوان؟ كيبان لكم كلشي معايا؟ داكوغ؟ دونك راه كندير لكم لو ليان ما بين لي دو بارتي باش ما تلقاوش مشكل. داكوغ؟ يلا كمل معايا الله يرضي عليك. كمل معايا يلا اليسي يلا. دونك هنا شنو كنا شفنا في البارتي ديال دي فلاش هنا في البارتي 1 كنا شفنا عاوتاني لا فورس دو كولوم ياك؟ شفنا لا فورس دو كولوم. شنو هي لا فورس دو كولوم؟ دونك كنا شفنا لا فورس de Coulomb. Donc la force de Coulomb عندي بلي F ياك كنا قلنا بلي DF ou la F D de F égale Q في DE ياك هي هذه لا فورس de Coulomb. هنا ما كتكونش عندك لا فورس de Coulomb. شنو سميتوها لا فورس دو لا بلاص. عاقلين عليها ياك؟ دونك هنا ولات la force de la place. Donc là, vous laissez indiquer la force de la place. Donc vous laissez la force de la place. La force de la place. Les d de F égale I dl vectoriel dB. C'est clair? Donc هنا عندك force de Coulomb هنا la force de la place. C'est clair? هنا عاوتاني كان عندنا le potentiel V. شنو ولا؟ دونك كان عندك le potentiel V. دونك هنايا V ماشي دي في. le potentiel V شنو ولا le potentiel A. دونك هنا شنو كان le potentiel V؟ هنا كان عندي le potentiel V كان لو هاد الخضر واقيلا ما كيبانش مبقيتش غنكتب به. دونك هنا كان عندنا لو بوتونسييل في داكوغ. هاد الفي كنجبدو بدو ميثود ياك؟ يا اما كنا كنديرو دي دو في ايكال دي دو كيو سور 4 بي epsilon 0 r plus واحد لا كونستانت وكنكسب. داكوغ؟ اولا كنا كنجبدوه دابخي لو شون او. كنا كنديرو بلي او راه هي موان الغراديون دو في. كاينين شي وحدين قالوا لي راه عندنا مشكل في هاد لي زوبيراتور ما كنعرفوش كيفاش نحسبوهم غنحاولوا نديرو معاهم. داكوغ؟ هنا ما كيبقاش لو بوتونسيال في كيولي لو بوتونسيال ا. دونك هنا كيولي عندي واحد البوتونسيال اخر كنسميه لو بوتونسيال ا. هنا كيولي لو بوتونسيال ا. داكوغ؟ دونك اش كيولي عندي الشباب هنا كيولي لو بوتونسيال ا. هاهو هذا كيولي سميتو لو بوتونسيال ا. Vecteur, attention, le potentiel magnétique راه فيكتوريال ماشي سكالير. دونك هذا البوتونسيال ا كنجبدو بهاد لا غولاسيون هادي كنقول بلي كنعرف بلي بي ايكال لا روتاسيونيل دو ا. داكوغ؟
اللي كيساوي نابلة فيكتوريال A. Voilà l'expression ديال le rotationnel. C'est clair. هو l'expression ديال ou bien ديال le potentiel A. Donc le potentiel magnétique A. C'est clair. راه غادي نجي نشوف واش كاينه شي كيسيون. ما كيتقطعش واقيلا من عندك. واش كيتقطع لكم اللايف؟ الناس اللي داخلين واش اللايف كيتقطع؟ جاوبوا دغيا باش نكمل عفاكم. واش اللايف كيتقطع؟ سير جاوبني عفاك. لا دونك راه ماشي من عندي، دونك انا عندي داكشي هو يلاه ريسي. يلا نكملوها الشباب. دونك هنا في البارتي ديال الالكتريك شنو كنا شفنا؟ اليزي كنا شفنا لو ديبول ياك، هنا كنا شفنا لو ديبول الكتريك ياك، شفنا لو ديبول دونك كنا شفنا هنا ديبول الكتريك. شنو قلنا شنو هو ديبول الكتريك؟ قلنا الديبول الكتريك كيتكون ليا من واحد لي دو شارج دو سين اوبوزي كيكونوا قراب لبعضياتهم ياك، كيكون داير بحال هكا. دونك هنا عندك البوان ا هنا البوان بي، هنا كاينه موان كيو هنا كاينه كيو. داكوغ هاد لو ديبول الكتريك كيتميز بواحد لو مومون سميناه لو مومون ديبولير ياك. شنو هو داك لو مومون ديبولير؟ لو مومون ديبولير الكتريك قلنا بلي بي كيساوي اشنو؟ لا فالور ابسولو ديال كيو باش مضروبه في ا بي. ياك باقي عاقلين على هادشي راه ديجا درناه. داكوغ يلا حتى هنا عندي واحد لو مومون، حتى هنا عندي واحد لو ديبول، مي هاد لو ديبول اللي عندي هنا ماشي الكتريك، ديبول مانيتيك. هاد لو ديبول مانيتيك هو هذا. يلا اجي معايا، عندي ديبول مانيتيك. دونك هنا عندي واحد لو ديبول اللي كيتسمى لو ديبول مانيتيك. داكوغ دونك هنا ان ديبول مانيتيك هو واحد ديبول كيكون فيرمي ودايسي واحد لو كورون. داكوغ واحد ديبول كيكون داير بحال هكا فيرمي. داكوغ عنده واحد لا سيرفاس اس ودايسي اشنو؟ دايسي واحد لو كورون اي. سي كلير. دونك هاد لا فورم تقدر تكون سيركولير، تقدر تكون اليبتيك، تقدر تكون كاري على حساب. الوغ هاد لو ديبول هذا اللي هو ديبول مانيتيك غادي نحاول نرسمو هنايا، اللي عنده لا سيرفاس اس داكوغ ودايسي لو كورون اي، عنده واحد لو مومون حتى هو ان مومون بيبولير. داكوغ حتى هذا عنده واحد لو مومون ديبولير، حتى هو عنده واحد لو مومون كيفاش داير ديبولير. دونك هاد لو مومون ديبولير هذا ما كنرمزش ليه بي، كنرمز ليه ام. الا كنتو باقيين عاقلين راه درتها معاكم. اش كيساوي؟ كيساوي لو كورون اي. داكوغ فاش مضروب في اس ou bien مضروب في ان، يعني لا نورمال à la surface fois s avec s la surface ديال هاد سبير هادي. سي كلير. ها هو لو مومون بيبولير ان. فوالا هو هذا. يلا ليسي. دونك الا كنتو عاوتاني مازال عاقلين شنو كنا شفنا في البارتي ديال الالكتروستاتيك؟ كنا شفنا واحد الحاجه سميتها فيكتور بولاريزاسيون. داكوغ كنا شفنا واحد اللعيبه سميتها فيكتور بولاريزاسيون. هنا كنا شفنا واحد اللعيبه سميتها فيكتور بولاريزاسيون هنايا. يلا
vecteur polarisation. هاد الفيكتور بولاريزاسيون هذا كنا رمزنا ليه بي، ياك الا كنتو باقيين عاقلين، بي كبيره قلنا راه كيساوي دي بي سور دي في، او بيان دي بي سور دي طو، بحال دونك هو لا فارياسيون ديال لو مومون بيبولار على لو فوليوم، سي كلير. دونك هنا في الفيكتور بولاريزاسيون في الديالكتريك هو بي، حتى هنا عندي فيكتور بولاريزاسيون كيتسمى لو فيكتور بولاريزاسيون مانيتيك ماشي ديالكتريك وبيان ماشي الكتريك، داكور. حتى هنا عندي واحد لو فيكتور بولاريزاسيون، الفيكتور بولاريزاسيون اللي عندي هنا هو هذا، ها هو دونك فيكتور بولاريزاسيون. كنرمز ليه الكغون تيم، داكور. كغون تيم ايكال حتى هو كيساوي لا ديريفي او بيان لا فارياسيون ديال لو مومون بيبولار مانيتيك بار لو فوليوم، دونك غيساوي لك دي ام sur dv ou bien dm sur d2. C'est bon, voilà l'expression de le moment ou bien vecteur polarisation magnétique. غادي نشوف واش داكشي واش الله يرحم لكم الوالدين واش درتو واحد لو ليان. عافاكم عاد نكمل. اس على حساب اس، على حساب هذاك السبيغ عباره عن اشنو، واش عندها فورم سيركولير واش عندها فورم اليبتيك. غير واش فهمتوا ليا لو باساج دابا، واش فهمتوا شنو كندير انا دابا؟ راه الا كنتي فاهم هذاك الشيء اللي على اليمين راه ما غاديش تلقى واحد المشكل كبير في داك الشيء اللي على اليسار. سي كلير جو باس. Alors, après, كنا شفنا هنا لا كنتو باقيين عاقلين، كنا شفنا ما يسمى بلا ديستريبيسيون دو شارج، شفنا السيرفاسيك وشفنا الفوليميك، يعني سيغما بي اورو بي. الا كنتو باقيين عاقلين كنا شفنا لا دونسيتي دو شارج. يلا نجيب غير واحد الماركور، إلا كنتو باقيين عاقلين كنا شفنا لا دونسيتي دو شارج، لا دونسيتي de charge de polarisation. La densité de charge de polarisation. Alors, هذه كنا شفنا فيها جوج، كنا شفنا لا دونسيتي سيرفاسيك و فوليميك، ياك؟ شنو كنا شفنا؟ كنا شفنا سيغما بي دونك دونسيتي سيرفاسيك، عندي غير سيرفاسيك، داكور؟ كنا شفنا سيرفاسيك وكنا شفنا الفوليميك. دونك بالنسبه للسيرفاسيك الا كنتو مازال باقيين عاقلين كنا رمزنا لها بسيغما بي، ياك؟ ايكال بي سكالير ان. بي هو الفيكتور بولاريزاسيون و ان هي لا نورمال على السيرفاس. بالنسبه للفوليميك كنا قلنا هو غون بي égale moins de divergence de P. D'accord? Alors, حتى هنا عندي واحد la densité ماشي de charge de polarisation، عندي la densité de courant d'émontation. D'accord? حتى هنا عندي واحد la densité de courant d'émontation، بها هنا أنا vecteur d'émontation ماشي polarisation، vecteur d'émontation. D'accord? عندي vecteur d'émontation، حتى هنا عندي واحد لا densité de courant d'émontation، حتى هي فيها جوج. داكور؟
كاينه دونسيتي في السيرفاسيك وكاينه دونسيتي فوليميك. هنا حنايا عندنا لا دونسيتي دو كورون ديمونطاسيون. عندي لا دونسيتي دو كورون ديمونطاسيون. دونك حتى هي فيها جوج، كاينه densité surfacique de courant d'aimantation. D'accord, عندي غير surfacique ها هي، تيش ما عنديش نكتب surfacique وكاين volumique. داكوغ، بالنسبة للسيرفاسيك كنرمز ليها ب كا هي كا إيكال ام فيكتوريال ان. داكوغ، هي ام فيكتوريال ان، وهذيك كتسمى جي ا. هذه هي جي ا اللي كتساوي الروتاسيونيل دو ان اللي هي نابلة فيكتوريال ان. قولوا لي البروف ديالكم باش نرمز ليهم ب لي دونسيتي دو كورون ديمونطاسيون سيرفاسيك و فوليميك. واش نرمز ليهم بحال هكا؟ سينا خذ لو سامبول اللي عطيك لو بروف ديالك هذاك، ما تاخذش هذا اللي عطيتك انا كنخدم بهذا. داكوغ، هاو فوالا. يلا ايسي انت خذ لو سامبول اللي عطاك لو بروف. سي كلير؟ جو باس. صافي مسح الطابلو. شوف ما تقولش شنو، خذ لو سامبول اللي عطاك سيرفاسيك كا ا، خدم كا ا و جي ا. عطاك حاجه اخرى خدم بها، انا كنخدم بهادو، ما غيمكنش نعطيك كلشي. هادو راه سون دي سامبول، خدم بهداك الشيء اللي عطاك البروف. داكوغ، ما تخدمش بديالي حيت ماشي انا اللي غنحط لك ليكزام. خدم اللي كيعطيك الاستاذ ديالك. يلا ليسي، يلا كتبوا عافاكم دغيا، كتبوا خاصني نكمل. يلا كتبوا هادشي، كتب دغيا كتب. سربيو حيت خاصني نكمل. سربي الا كملتو الكتابه قولوها لي. يلا الرساله باش ندوزو لحوايج اخرين. اليسي دونك ابخي كنا شفنا فيكتور اكسيتاسيون دي الكتريك. يلا الله يرضي لك، غادي نمسح فوق
يلا من بعد كنا شفنا فيكتور ديبلاسمون ou bien vecteur d'excitation électrique ياك في البارتي 1 vecteur d'excitation électrique اللي هو الدي. دونك الفيكتور ديكسيتاسيون électrique هو الدي عنده جوج تاع لي زيكسبريسيون، وحده بوغ ان ميليو ديليكتريك وحده بوغ ان ميليو ديليكتريك ال اش اي. داكور دونك بوغ ميليو دي électrique شحال كنا لقينا بلي دي ايكال epsilon 0 e plus p ياك. وبالنسبه للميليو ديالكتريك ال اش اي يعني لينيير هوموجين ايزوتروب، لقينا بلي دي اش كتساوي هي epsilon 0 epsilon r fois e, n'est-ce pas? Donc هذه هي l'expression اللي كنا لقينا ها الاولى ها الثانيه. حتى هنا عندي واحد لو فيكتور كيتسمى الفيكتور ديكسيتاسيون مانيتيك. داكور حتى هنا عندي واحد الفيكتور كنسميوه لو فيكتور ديكسيتاسيون مانيتيك. ها ليسي هنا عندنا واحد vecteur de déplacement ou bien vecteur d'excitation. Donc, vecteur de déplacement. Allez-y. Vecteur de déplacement magnétique. Le vecteur de déplacement magnétique كنرمزو ليه بالH. داكور واش هو ما غنعطيش لكم بحال هكا لان هادو راه حنا عرفناهم منين جاو. داكور هادو كنا ديمونطرينا عليهم، حتى هذا غادي نوريك منين جا. سي كلير. يلا اليسي نجبدو الفيكتور دو ديبلاسمون مانيتيك. يلا Yalla, c'est l'équation de Maxwell-Ampère. Donc, d'après l'équation de Maxwell-Ampère, on a le rotationnel de BF égale nu0 fois G total plus nu0 epsilon 0 la dérivée partielle de E par rapport au temps. شوف معايا غير دالك هنا كنخدمو l'approximation à régime quasi-statique stationnaire. C'est-à-dire هاد لو terme هذا غنصيفطو للزيرو، يعني E ne dépend pas de T. D'accord? Le champ E ne dépend pas de T. غير كنسوبوزي راه كيساوي زيرو. سي كلير. دونك شحال غتبقى عندك؟ غتبقى عندك nu0 fois G total. سي كلير. دونك هاد G total هادي راه بحال الديليكتريك. إلا كنتو باقيين عاقلين غو توتال شنو كنا كنديرو؟ كنا كنديرو غو دو بولاريزاسيون بلس غو ليبر. ياك هادشي هنايا هنا لا ميم شوز. هاد غو توتال حتى هي راه فيها واحد غو ليبر وفيها غو ديال جي ديليمونطاسيون. داكور دونك هادي حتى هي فحد ذاتها راه فيها واحد لو كورون ليبر. هادي راه فيها جي ليبر وفيها جي ايمونتي. D'accord, G d'élémentation. C'est-à-dire شنو غيبقى عندك؟ دونك اش غيولي عندك؟ غتولي عندك بلي الروتاسيونيل دو بي اش غتساوي؟ غتساوي جي ليبر بلس جي ايمونتي. نيسبا؟ دونك هي جي ليبر زائد جي ايمونتي. Allez-y,
افيك جي ايمونتي راه عندنا هي الغوطاسيونيل دو ام. دونك اش غيبقى عندنا؟ يلا اليزي. دونك فوا نيو زيرو، هنايا نضربها في نيو زيرو. داكوغ، نضربها في نيو زيرو. يلا دونك اش غيولي عندك؟ حاول نعوضو افيك جي ايمونتي ايكال. دونك جي ايمونتي راه عندنا هو الغوطاسيونيل دو ام. بالنسبه للجي ليبر انا غنوريك هادي منين جات. هي الغوطاسيونيل دو اش. داكوغ، سي لا غوطاسيونيل دو اش. هاد الجي ليبر هادي راه هي الغوطاسيونيل دو اش. دونك غادي نمسح هنا. دونك اش غيولي عندك؟ غتولي عندك الغوطاسيونيل de B sur mu0 égale G libre, c'est le rotationnel de M ou bien de H, rotationnel de H, زائد le rotationnel de M. D'accord? Donc, اش غيبقى عندك؟ غتمشي الروتاسيونيل مع الروتاسيونيل. اش غيبقى عندك؟ جبد ليا من هنا افاك اش. دونك غتقابل لي اش، جبد ليا من هنا اش. H égale B sur mu0 moins n. D'accord? Voilà l'expression d'ILH, d'IL vecteur déplacement magnétique dans un milieu. هذا كيتسمى، نكتب لكم بالزرق، donc c'est le vecteur de déplacement dans un milieu aimanté. D'accord? Alors, تا هو بحالو بحال الاخر في الميليو ال اش اي. اش شنو كتولي تساوي؟ دونك تبع معنا الهدف دون زان ميليو ال اش اي. حدا معاها علامه انتباه في ال اش اي. اش ايكال بي سور نو زيرو نو ار. داكوغ؟ هادي دون زان ميليو ال اش اي. دونك هادي في الميليو. Donc, ici, c'est le vecteur de déplacement dans un milieu L H I. واش كاين شي سؤال؟ يلا سي كلير، جو باس. يلا كتب لا كتب كتب لا. دونك هنا عاوتاني كنا شفنا واحد لا غولاسيون. كتب معايا هادو. يلا كتب. غنمسح هنا.
دونك كنا شفنا هنا التيوريم دو غوس لوكال مكتوبه باقي عاقلين. هنا كنا شفنا تيوريم دو غوس لوكال ياك. شنو هي التيوريم دو غوس لوكال؟ كتقول لك بلي ديفيرجونس ديال دي هي رو ليبر. حتى انا عندي التيوريم ولكن ماشي دو غوس دومبير، كتسمى التيوريم دومبير لوكال. انا نجبدها لك. دونك هنا عندنا التيوريم دومبير لوكال، ها هي. Théorème d'ampère local. Allez-y. Un théorème d'ampère local. Alors, théorème d'ampère local, دابا الدير هو الH, d'accord? C'est bon. Donc D غيولي هو الH. جبدوها من هنا. شوف من هنا انت غتلقى بلي الغوتاسيونيل في التيوريم دومبير لوكال عندنا بلي الغوتاسيونيل ديال H égale G libre. C'est clair. Le rotationnel de H égale à G libre. Voilà. Donc, هنا عاوتاني كنا شفنا théorème de Gauss généralisé. Ou bien équation théorème de Gauss généralisé. هنا كنا شفنا واحد التيوريم سميناه théorème de Gauss généralisé. هاد التيوريم دو غوس جينيراليزي شنو كنا قلنا؟ كنا قلنا على ما اظن بلي الانتغرال ديال دي في دي اس ايغال لا سوم ديال كيو انتيريور ليبر. ياك باقي عاقلين هاد العلاقه هادي؟ لا. حتى هنا عندي واحد تيوريم كتسمى التيوريم دومبير جينيراليزي. ها هي. عندنا التيوريم دومبير جينيراليزي. دونك هاد التيوريم دومبير جينيراليزي شنو كتقول لك؟ كتقول لك بلي الانتيغرال ديال اش دي ال ايغال اش. شنو هي اش؟ دونك غادي نقدر نردها دوبل انتيغرال، ندير ديك التيوريم. دونك نردها دوبل انتيغرال ديال الغوتاسيونيل دو اش فوا دي اس. الغوتاسيونيل دو اش راه هي جي ليبر. دونك غتبقى ليا اشنو؟ دونك غتساوي لك، غتولي عندك بلي غتساوي دوبل انتيغرال ديال جي ليبر فوا دي اس اللي كتساوي اي intérieur libre. C'est-à-dire شنو؟ دونك خلاصة ديال هادشي شنو غادي نلقى؟ دونك غنلقاو بلي الانتيغرال ديال اش دي ال ايكال اي انتيريور ليبر. Voilà. D'accord? Voilà l'expression. Bien. C'est clair? Bien. Nous avons joué la relation entre GA et GE. يعني ما بين لو كورون ديمونطاسيون. غنخدموا التمارين. علاش انا عطيتو لكم هكا؟ حيت غنخدم التمارين بزاف، ما نبقاش نديطاي بزاف في لو كور باش نتوما ما لا فيغيتي هذاك الديطاي ما محتاجينوش دابا، محتاجين داك الديطاي حتى تفاليديو ولا تفاليدو دوزو لي كونكور.
مي دابا لو كور التمارين غادي نخدمو بزاف ديال لي زيكزارسيس. سي بون يلا دونك سير معايا عافاك. الا كنتو باقيين عاقلين هنا كنا جبدنا واحد لا غولاسيون ما بين لي شارج ليبر و لي شارج دو بولاريزاسيون ياك عاقلين هذيك لا غولاسيون. دونك غولاسيون entre rho polarisé et rho libre. شحال كنا لقينا هاد لا غولاسيون هادي؟ فكروني بهاد لا غولاسيون شحال كنا لقيناها؟ هادي يلا شحال كنا لقينا لا غولاسيون بيناتهم؟ لقينا بلي رو بولاريزي ياك ايكال ا موان رو ليبر مضروبه في ايبسيلون ار سور ايبسيلون ار موان 1 ولا العكس ياك هي هادي ولا العكس واقيلا. هنايا العكس سي epsilon r moins 1 sur epsilon r. D'accord. ياك حتى هنا خاصني نجبد غولاسيون ما بين لو كورون ديمونطاسيون و لو كورون ليبر. خاصني واحد لا غولاسيون هنا عاوتاني entre GA et GL. يلا غولاسيون entre GA et GL. Relation il y a la relation entre GA et GL. Ah, ici. Je t'ai la relation combination. هذه درناها ما غنبقاش تكنيشان نبين حيت هذه عقلنا بينا منين جات. دابا حتى هذه غادي نبينها منين جات. داكور يلا ليسي. دونك شنو عندي؟ اون H في الميليو ديليكتريك ماشي ال اتش ديليكتريك باردون ايمونتي سمحوا لي ايمونتي ماشي ديليكتريك ايمونتي لقيناها هي بي ياك سور نو زيرو موان فيكتور ديمونطاسيون ان. هذا بوغ ان ميليو ديليكتريك. بالنسبه لان ميليو ديليكتريك بوغ ان ميليو ايمونتي ولا نفرج بوغ ان ميليو ايمونتي. دونك هنا بوغ ان ميليو ايمونتي ال اتش اي لقينا هذه هي بي سور ميو زيرو ميو ان. داكوغ هادشي اللي كنا لقينا ياك. Donc, هادو راهم ايغو c'est-à-dire b sur nu 0 moins m égale à p sur nu 0 nu 1. C'est clair. Donc ندير هادي واحد وهادي جوج. دونك الان égale à 2 شنو غيعطيك؟ غتعطيك بلي b sur mu 0 moins m égale شنو؟ égale à b sur mu 0 mu r. D'accord. Allez ici. Donc حاولوا ديروا b جيبوهم في الضوء ديالهم. غتبقى عندك b sur mu 0 moins b
sur mu0 mu-r égale à n. D'accord? Donc factoriser لي ب عافاك تولي عندك ب فاكتور شنو؟ 1 sur mu0 moins 1 sur mu0 mu-r غتساوي n. داكوغ؟ دونك جبد لي ب من هنايا شحال غتساوي؟ بيا من هنايا اتون بلاتي نمسح هادي ياك ويت دونك هادي غتساوي اش هادي غديروها كتساوي اش داكوغ غتساوي اش دونك نمسح ليا هادي عافاك دونك من هنايا شحال غتولي عندك الا جبدنا بي داكوغ نجبدو بي من هنا ومن هنايا شوف جبد بي من هنا ومن هنا دونك هنا غتعطيك هي نيو 0 اش موان ام وهنا نيو 0 نيو ار وغديرهم كيتساويو صافي جبد بي جبد ليا بي من هنا ومن هنايا داكوغ وغديرهم كيتساويو سي كلير ها انت من الواحد نجبدو بي هاي انت شوف معايا شنو غندير جبد لي بي من الان دونك كتولي عندك بي في الان هي شنو هي دونك كتساوي لك هي نيو 0 مضروبه في اش زائد ان ياك والثانيه غتعطيك بلي بي ايكال نيو 0 نيو ار فوا اش داكوغ دونك هما هادو هنا راه كاين ا فاكتور هنا راه فاكتور دونك هادو كيتساواو شنو غيعطيك غتعطيك بلي نيو 0 فاكتور اش بلس ان اش غتساوي لك غتساوي لك نيو 0 نيو ار فوا اش دونك مشات نيو 0 مع نيو 0 اش غيبقى عندك غتبقى عندك بلي هنايا تفاكتوريزي بالاش داكوغ غتبقى عندك بلي اش فاكتور وبيان غتبقى بلي ان ايكال اش فاكتور نيو ار موان زان دونك غادي ندخل الغوطاسيونيل اش غيولي عندك دونك دخل لي الغوطاسيونيل عليهم بجوج غادي نكمل هنا واخا دخلت عند هذا ماشي مشكل دونك غتبقى بلي الغوطاسيونيل دو ام واش الفيديو باقي كيتصور ولا مازال كيتصور دونك الغوطاسيونيل دو ام égale le rotationnel de h facteur mu r moins 1 دونك شنو هي هادي شنو هي الروتاسيونيل ديال ان هادي راه هي جي اي مونتي وهادي هي جي ليبر دونك فينالمون شنو غنلقى finalement on trouve شنو دونك غنلقى بلي جي اي مونتي ايكال جي ليبر فاكتور epsilon r moins 1 d'accord هاي اي فوالا جيسبر يكون هادشي واضح يلا نتمنى يكون هادشي واضح نوطيو هادشي عافاكم نوطيو سير باقي كمان مهدي انايا يلا نوطيو هادشي واش درتو داك حاولتو تاخدو داك لوليان اللي هضرت عليه واش الشباب لوليان اللي هضرنا عليه حاولتو تفهموه ما بين الديليكتريك و لي مونطي بيناتهم بجوج دونك هاد البارتي بقاو لي فيها جوج حصات حصه غندير فيها التمارين وحصه ديال الفيرومانيتيك
داكوغ. حصه تمارين وحصه ديال الفيرومانيتيك. دونك سيروا عاودوا هادشي الله يرضي عليكم، سيروا خدموه داكوغ. خدموا هاد العلاقات يتحفظوا، خاصهم يتحفظوا ويتفهموا. راه في التمارين غادي نوريكم كيفاش كنوظفوهم، لان دابا خاصنا نديروا بزاف ديال التمارين داكوغ. غنديروا الميكانيك كونتيك، راه حطيت لكم واقيلا البارح فيديو ديال ليكواسيون شرودينغر. غادي نخدموا، غير كونوا هاني. انا دابا غنأكسيليري على قبل دوك الناس اللي عندهم ليكزام نهار 5 في شهر 6. غادي نأكسيليري يعني غنضاعف المجهود. اليوم راه كاين لايف بوبليك مع تسعود ديال لوبتيك اونديلاتوار. غنعاود فيه الانترفيرونس. اللي مازال عنده مشكل في الانترفيرونس يدخل يتفرج فيه ويبارطاجي مع صحابو. غنديرو بوبليك هاد اللايف داكوغ على لوبتيك اونديلاتوار داكوغ. اللي باقي عنده شي مشكل يدخل يتفرج حتى هو. دونك نتوما راه غادي تستافدوا على 2 مرات، في البوبليك وفي مخلصين. نتمنى من الله تكونوا استفدتوا معايا في هذه الحصه. الله ييسر لكم الامور والله يوفقكم، ونتلاقاو غدا ان شاء الله في لايف جديد وفيديوهات. دابا الخدمه اكسيليري، غير نضابطوا الله يخليكم. دونك هاد الخمسه حاولوا تزيدوا، يكونوا كيتفرجوا 15 واحد 20 مزيانه ماشي 5. المهم انا راه خدمت دابا، ما حبستش اللايف، كملت معاكم حتى سالينا. دونك بقاو لينا لي غولاسيون دو باساج غادي نديرهم في 5 دقائق ولا 10 دقائق ديال الميليو ديالكتريك ولي مونتي والفيرومانيتيك صافي. وندوزو لي زيكواسيون دو ماكسويل اللي ديجا درناهم حنا في لوبتيك. دونك راه بريسك الكتريسيتي 3 مابقاش فيها بزاف. يلا السلام عليكم والله يوفقكم.